بسم الله الرحمن الرحيم. النهارده هنتكلم عن الميوكوليتكس وليه احنا بنحتاج نستخدم الميوكوليتكس. Why would you use mucolytics? Actually على اساس thick secretions, sticky secretions, sticky and thick viscous secretion. فبالتالي احنا محتاجين ان احنا نعمل liquefactions and dilution this secretion, then remove it and clearance. انتوا زي ما احنا عارفين الكف ان في نوعين من الكف، في اللي هي دراي كف والبرودكتيف كف. الدراي كف احنا بناخد لها الانتي تصف اللي هي ناخد الكودين، وده عاده والفوسفوكودين، وده عاده له دايركت افكت، بنعمل سبريشن للسي ان اس سبيشالي في حالات الدراي كف، دايركت افكت على السي ان اس، او ان هو بيعمل انهبيشن للكف امبلس ان ريسبيراتوري تراكت. طيب بالنسبه للبرودكتيف كاف، وده هو ده موضوعنا النهارده اللي فيه اللي هو اكسبكتورانت اند ميوكوليتيك. هنتكلم عن مينلي عن الميوكوليتيك. فالاكسبكتورانت ميوكوليتيك في عندنا انواع كتير جدا، في اللي هي البوتاسيوم سيتريت، بوتاسيوم كلورايد، صوديوم سيتريت، بوتاسيوم ايودايد، برومهكسين اند امبريكسول. دول اللي هم اكتر الاشياء اللي احنا بنستخدمهم. الميكانيزم اكشن بتاعهم عاده ان هو بيزود لك البرونكال سكريشن، يعمل لك كوبيا سكريشنز، فيقلل لك الفيزيكوستي اوف اكسبكتوريشنز، اللي هي الاكسبكتوريشن يقلل لك الفيزيكوستي بتاعتها. فلما قلت الفيزيكوستي وزود السكريشنز، فانت ايزي ان انت تعمل لها كليرنس، ايزي تو اكسبيليت، ايزي تو ريموف ات. طيب بس هنتكلم عن اللي هو البوتاسيوم ايودايد، له تو اكشن اوف ميكانيزم اوف اكشن. اول حاجه الدايركت بيعمل اريتيشن على البرونكال جلاند، فبالتالي بيزود الكوبيا سكريشن او البرونكال سكريشن. فلما بيزود السكريشن فانت ايزي ان انت كلير ات واكسبيليت اند ريموف ات. النقطه الثانيه انه بيعمل لك indirect irritation of the GI gastrointestinal tract. فلما بيعمل لك جاسترو انتستينال تراك اريتيشن، فبيزود لك البرونكال سيكريشن عن طريق ايه؟ عن طريق حاجه اسمها جاسترو بالمونري ميوكوكاينيتيك فيجال ريفلكس. ان هو بتاخد العاج من هنا، بيعمل جاستريك اريتيشن، ستيموليت الفيجال ريفلكس. لما ستيموليت الفيجال ريفلكس يبعت امبلس يزود لك الميوكس سيكريشن ان ذا ريسبيراتوري تراكت، تبقى ايزي تو كلير ات اند ايزي تو ريموف ات. ده اول واحد هو البوتاسيوم ايودايد. مشكلته ايه؟ من كلمه ايودايد يبقى انت على طول ليها علاقه بالثيرويد فانكشن، فممكن يقلل لك الثيرويد فانكشن، وممكن حتى لو هي الام بتاخده ممكن يعمل لها الفيتال هايبوثايروديزم. النقطه الثانيه اللي هو في الميوكوليتيك اكسبكتورانت اللي هو برومهكسين، وده ميوكوليتيك. عن طريق بيشتغل عن طريق بيعمل حاجه اسمها ديبولاريزيشن اوف ذا ميوكو بوليساكرايد، فبيقلل لك الميوكس فيسكس سكريشنز. الدوز بتاعته بقى 8 to 24 مللي جرام بير داي، بيتاخد اورالي، اكتر حاجه بتتاخد لها اورالي. ثالث حاجه اللي هو الامبريكسول. امبريكسول برضو واحد من البوتنت ميوكوليتيك، وهو من الديريفاتيف، يعني يعتبر ايه، ميتابولايتس اوف ذا برومهكسين، يعني ده من الميتابولايتس بتاعت البرومهكسينز، وده بوتنت ميوكوليتيك. طب الاكشن بتاعته ازاي؟ بيقلل لك الفيسكس سكريشن، بيعمل له فاكشن للسكريشنز، بيبقى ايزي تو اكسبيليت، ايزي تو ريموف ات. بيعمل بريك داون للميوكس طبعا، وفي له اكشن لو تاخد اورالي عن طريق الروتيشن للجي اي، فيدخل في جاسترو بالمونري ميوكوكاينيتيك فيجال ريفلكس. في الان اسيتايلسيستين، في اكتر من حاجه. في قلنا الميوكوليتكس عندنا البرومهكسين والامبريكسول، ودول ديريفاتيف من الالكالويد فيزيسين، ودول بوتنت اند ميوكوليتيك اند ميوكوكاينيتكس كابابل تو انديوز كوبياس برونكال سيكريشن، وبتعمل لك ديسولفنج للسكريشن، فيسكس سكريشن. السايد افكت بتاعت البرومهكسين عاده الراينوريا، لاكريميشن، جي اي ابسيت، الهايبر سنسيتيفيتي. في نوع تاني او رابع نوع من الميوكوليتكس برضو الانستايلسيستين، وده ديريفاتيف من السيستين، وده بيقلل لك السكريشن، وله ميوكو بوتنت افكت على السبيوتم، وله انتي اوكسيدنت افكت، فبالتالي لما له انتي اوكسيدنت افكت فبيقلل لك الانفلاميشن. السايد افكت نو بوبيولار وان يعني.
الاكسبكتورانت ميوكوكاينيتكس، احنا قلنا الميوكوليتكس، قلنا البرومهكسين والامبريكسول، دول الاشياء اللي احنا بنستخدمهم. الميكانيزم اكشن بتاعهم ان هم بيزودوا انهانسر للبرونكال سكريشن، اما باي دايركت افكت يشتغل على البرونكال جلاندز ذات نفسها، او بيشتغل عن طريق الاندايركت افكت عن طريق الجاسترو بالمونري ميوكوكاينيتك فيجال ريفلكس او ريفلكس اكشن. ميوكو اكتيف ايجنت اند ميكانيزم اوف اكشن زي ما احنا قلنا ميوكوليتيك اند اكسبكتورانت اللي هو الهايبر تونيك سلاين، وده بيعمل هيدريشن وانكريز السكريشنز. وفي الميوكوليتكس الان اسايلسيستين بيعمل بريك داون للدايسلفويد بوند وديكريز الميوكس سكريشن والفيزيكوستي، وله انتي اوكسيدنت افكت، فبالتالي له انتي انفلاماتوري افكت، فبالتالي ده بيستخدم كانتي انفلاماتوري انتي اوكسيدنت. في بعض الميديكيشن ممكن تستخدمها مع له اكشن اوف ذا ميوكوليتيك افكت اللي هو زي البرونكودايليتور والانتي كولينيرجكس والسترويد الماكرولويد، دول بيقللوا الانفلاميشن ويقللوا لك السكريشن. في نهايه الفيديو بشكر الدكتوره نجاة زميلتنا في ليبيا على مشاركتها ومساعدتنا لينا، ربنا يبارك فيها، وشكرا جزيلا ان شاء الله. سلام عليكم.